Guys، فيديو اليوم راح العب map السكنات. فقبل لا نبلش لا تسوون like و share subscribe. يلا نبلش. طبعا map سكنات part 2. فيلا، okay، اول شي شاركوا بسكني. okay، يلا نسوي اول skin. خلي اخذ skin ذاك. يلا حمل. Guys، وين ذاك ال skin؟ Okay، هذا okay. فيلا، wow، okay، حلبس هذا هسه. Face، guys، مش مو قاعد يحمل. Thanks، احد الثاني like، قلب عفوا. شاركهم بهذا. لا لا، هذا مال كرومي، بس شاركهم نسوي skin كرومي. Okay، وش ناخذ؟ هذا، wow. نسوي هذا، لا. Okay، بس ال face مو كلش، يعني هذا، بس خلينا نوخر هذا. Okay guys، هذا يعني اللي محبة محبة، بس انا حبيته. Okay، بعد ناخذ guys، ايش انكتب؟ كرومي كروم. ماكو والله. ناخذ هذا. Guys، ماكو، ممكن الكلمة غلط، مو كلش أعرف أكتب إنجليزي English، بس يمكن هنا أكو، فخلينا ندور. Guys، وينه؟ ما عندنا غير حل واحد انه نلبس. وين هذاك؟ هذا. Okay، so ايش اسمه؟ Okay، رح البس لا. Okay guys، خلصنا اول skin. Okay، يلا نحفظه. Okay guys، ما يحتاج ننشره، وبعدين اني انشره. همين ما يحتاج يعني، بس عشان انا اوخر، هاي اسرع طريقة. Okay، يلا، هسه راح نسوي لبس. ايش رايكم نسوي لبس ازرق؟ يلا، blue. okay، الله، هذا احبه همين بس ناسي اسمه. okay، راح اسوي هذا ال skin، يعني هاي الشخصية، لازم اعرف، ناسي اسمه. أوف. اللي يعرف اسمه يكتبه بالتعليقات. okay، راح البس هذا احلى واحد الصراحة. هسه hair، يلا نجرب hair blue. اكو حلوين لو لا؟ والله guys هيجي هيجي، اي هيجي اريد، بس مو حلو، بس عوضوه، لان هيجي لازم يعني الشخصية تكون شعرها. okay، هسه ال face، خل اشوف القبعة، اخاف اكو شو اسمه من هذاك ذي الشخصية. باي guys، شوفوا، بس لا مو مرتين، يعني هاي هم اذن وهاي هم اذن، لا مو 4 مرات يعني تصير. راح البس جنطة. يما guys وينها؟ okay، نروح على ال face. ال face ما نكتب blue blue blue، yeah okay، ما علينا، لازم هيجي على cute مثلا هيك، لا لا هيك هيك. شوفوا هما guys، هذا ضايفيه جديد. Okay بس نحفظه. Okay guys، هيك خلص الفيديو، تسوون like، share، subscribe. احبكم هواي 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 هواي، وبس، bye.